السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم. النهاردة هنعمل مراجعة وتجربة لديسك توتال 10 بوصة سحاب 1800 واط، 220 فولت، 550 لفة في الدقيقة. مساحة القطع 80 ملي في 295 ملي. يلا بينا نبدأ نفتح الكرتونة مع بعض ونشوف محتوياتها. أول حاجة هتقابلنا السلايدنج بار اللي هو شريط الانزلاق. تاني حاجة معانا مفتاح الألانكيه، كيس شفط الغبار، الكتالوج، زائد طقم شربون احتياطي. وبعد كده المنشار، والمنشار بيجي متركب فيه اسطوانة توتال 10 بوصة. الاسطوانة دي قوية جدا جدا اللي بتيجي مع الجهاز. هنبدأ مع بعض نركب المنشار. أول حاجة هنركب السلايدنج بار بالشكل ده، ونبدأ نربطها كويس بمفتاح الألانكيه. ومن الناحية التانية بتركب بنفس الشكل برضه. بعد كده نركب كيس الغبار، بيركب خلف المنشار في المكان دوت. وفي هنا ده كلامب بيمسك الخشب على المنشار. دي هنا يد التحكم وزرار التشغيل، وده اللوك اللي بيقفل ويفتح المنشار بالشكل ده. بعد كده عشان تبدأ تشتغل بالمنشار في زر الأمان، لازم تضغط عليه علشان يفتح وش الحماية وتبدأ تشتغل. بعد كده المنشار بيميل لجهة الشمال لغاية زاوية 45 درجة. بتفتح اللوك وتبدأ تختار الزاوية اللي انت هتشتغل عليها وتقفله تاني بالطريقة دي. نيجي بقى للقطع بزاوية 45. الديسك بيلف معاك يمين وشمال بزاوية قايمة من 0 ل50 درجة. بتفك المقبض من هنا وتبدأ تختار الزاوية اللي انت هتشتغل عليها وتبدأ تربطه تاني. آخر حاجة معانا قبل التجربة شعاع الليزر، علشان القطع يكون مظبوط على العلام بالملي أو المكان اللي الاسطوانة هتنزل عليه علشان القطع يكون مظبوط. ويلا بينا نشوف الديسك بيشتغل ازاي بكل الزوايا. صلاة العصر.
اتمنى التجربة تكون عجبتكم، ولو عجبك الفيديو متنساناش بلايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس وتتابعنا في كل جديد ان شاء الله.